النبي عليه الصلاة والسلام حينما قال جمع القرآن في الفاتحة والله معه الحق، لأن كل شيء في الفاتحة، الألوهية والحمد والربوبية واسم الله الأعظم الرحمن الرحيم، والبصير الذي لا مفر منه مالك يوم الدين. الآن موقفك المنطقي إياك نعبد وإياك نستعين. لو أن الله عز وجل قال نعبد إياك اختلف الأمر، إذا سبق المفعول به الفعل فهذا أسلوب الحصر، يعني نعبدك ولا نعبد أحدا معك. لو قال نعبد إياك شيء وإياك نعبد شيء آخر، إياك نعبد. لذلك المؤمن أعلى مرتبة يبلغها إنسان في الأرض أن يعبد الله حق العبادة، وأعلى مقام بلغه النبي أنه كان عبدا لله، عبدا حقيقيا، يعني اختياره تطابق مع أمر الله تماما. نحن أحيانا ما بيطابق اختيارنا مع أمر الله، نطبق 90 نقطة في نقطتين ما طبقتها، ما لك عبد كامل. أما العبودية الكاملة أن يكون اختيارك موافقا 100% لما أمر الله عز وجل، إذن أنت عبد لله. وإن لم تكن عبدا لله فلا بد من أن تكون عبدا لشهوتك. تعس عبد الدرهم والدينار، تعس عبد الفرج، تعس عبد البطن، تعس عبد الخميصة. إن لم تكن عبدا لله فأنت عبد لشهوتك، وإن لم تكن عبدا لشهوتك فأنت عبد لعبد لله، فأنت عبد لعبد لئيم. كن لله عبدا فعبد الله حر. فإياك نعبد العبادة طاعة تامة مبنية على معرفة ومنتهية بسعادة. تعريف الدقيق: طاعة تسبقها معرفة وتعقبها سعادة، وإلا لما كانت لها هذه الأهمية. وما خلقت الإنس والجن إلا ليعبدون. علة الخلق، العلة الكبرى لخلق الله، لخلق الإنسان على وجه الأرض أن يعبده، يعني أن يعرفه فيطيعه فيسعد بقربه. إياك نعبد، لا نعبد إلا إياه. وما أرسلنا من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. التوحيد والعبودية لله عز وجل. لا إله إلا أنا فاعبدون، لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تفعل فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أي يوم الدين أكاد أخفيها. الكافر عنده أمل طويل. لتجزى كل نفس بما تفعل فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.